تخيلي يا عزيزتي أنه صار لك فترة بتستخدمي تطبيق للدورة الشهرية لتقدري تنظمي حياتك وأيامك وتراقبي أي تغيرات بصحتك الإنجابية. يوما من الأيام بتبلش الدعايات تجيك من إنستغرام وفيسبوك وأمازون وكل تطبيق تحت الشمس. هالدعايات هي لمنتجات حفاضات وترضيع وتياب أطفال. ما حدا فاهم شي، بس بالحقيقة انت حامل، والتطبيق يلي عم تستخدميه عرف الموضوع قبلك. هذا الشي مش خيالي، بل شي صار مع مراهقة بأمريكا سنة 2019، وتجربة عاشتها عدة نساء من 2018 لكذا سنة من وراء تطبيق فلو للدورة الشهرية، ويلي شارك بيانات المستخدمين لإله مع جهات أخرى تستخدمها لتسليح حياتنا. هل هذا الشي أخلاقي؟ أو أمر لازم نتقبله؟ هل بحق للشركات تشارك معلوماتنا وتستخدمها لتغرينا نصرف مصاري أكتر؟ شو هي الحدود يلي المفروض نرسمها لمعلوماتنا بالفضاء الرقمي؟ خلينا نحكي عن رأسمالية المراقبة. بالفيديو السابق حكينا عن علاقة النسويات بالإنترنت، كيف تغيرت مع الوقت من حلم وأمل لشك وقلق. العامل الأساسي بهذا التغيير كان احتكار رأسمالية للمساحات الرقمية. فعلياً الإنترنت كتكنولوجيا ظهر مدفوع بحاجة الدفاع العسكري الأمريكي لأنه يكون في طريقة تواصل مضمونة بحال صار في حرب نووية. وشو ما كانت الطرق يلي بنستخدم الإنترنت فيها اليوم، العسكرة كانت السبب الأساسي. بس التكنولوجيا اللي سمحت للإنترنت إنه يصير سهل للشخص العادي مثلي ومثلك هو الورلد وايد ويب، أو الشبكة العنكبوتية يلي صممها تيم بيرنرز-لي، يلي خلتنا نفوت على مواقع ونتصفح الإنترنت مثل ما بيقولوا. تيم رفض إنه يسجل الشبكة بشكل خاص ويطلع ملايين من الأرباح، لأنه بالنسبة له الإنترنت المفروض يكون متاح ومشاع لكل الناس، نستخدمه لفائدة جماعية إلنا. بعد نشوء شركات مثل جوجل وأمازون وإيباي، واجه قطاع التكنولوجيا أزمة الدوت كوم باست سنة 2000، وصار في حاجة طارئة لمصدر أرباح جديد يرضي المستثمرين. اكتشفوا المدراء بجوجل قديش عندهم وصول على معلومات من وراء استخدامنا للموقع، معلومات عن شو منبحث، على شو منكبس، شو بدنا نعرف وشو منحب نعمل، شو الأسئلة يلي عنا إياها. وهون قررت الشركة تاخد قرار مصيري رح يغير علاقتنا مع الإنترنت للأبد. إذا عنا كل هالمعلومات، ليش ما منبيع هالمعلومات للشركات يلي بدها تسوق؟ يعني قررت تستخرج المعلومات وتحولها لسلع للبيع مثل الشركات والمصانع اللي بتستخرج نفط من الأرض. نحن كمستخدمين لجوجل اليوم فينا نشوف أثر هالقرار على نتائج البحث بجوجل. من 20 سنة كان أسهل علي ألاقي المعلومة مباشرة لما أبحث عنها. اليوم بدي أنزل لآخر الصفحة لأنه أول 5 إجابات هن عبارة عن دعايات مدفوعة لمواقع مختلفة. خيار جوجل والشركات يلي طلعت من بعده هو خيار طبع فكرة إنه معلوماتنا مش ضروري تكون خصوصية ومحمية، فهالشركة تعاملت مع بياناتنا كسلعة خام بتبيعها لشركات تسوق مثل أمازون ونون وغيرهم. هدول بيصيروا يبعتولنا دعايات على تليفوناتنا بدقة مثل الخيال. سكرك عالي. اوكي. من هون طلع مصطلح رأسمالية المراقبة يلي كونته شوشانا زوبوف، يلي بيوصف عملية مراقبة شركات سيليكون فالي لخياراتنا وأسئلتنا وتجاربنا ورغباتنا بالفضاء الرقمي. كيف هالشركات بيستخرجوا هالبيانات وبيبيعوها لشركات أخرى عشان تلحقنا بالدعايات الاستهلاكية المنحوتة نحت لإلنا. ومش بس هيك، بل تتنبأ برغباتنا المستقبلية وشو ممكن نحتاج بعدين، مثل حالة الصبية اللي وصلها دعايات لأغراض الحمل. We provide personal information, but the information that we provide is the least important part of the information that they collect about us. بياناتنا كمان بتحمل مشاعرنا، إمتى منكون ضعاف أو مكتئبين مثلاً، تستغلنا بهدول اللحظات الضعيفة لتبعت لنا دعايات أكتر. هاد بحد ذاته نوع جديد من الاستعمار على رأسه بتيجي شركات التكنولوجيا والشركات الربحية تستخرج مننا البيانات وبتبيع لنا إياها على شكل منتجات، والحلقة بتضل دايرة. رأسمالية المراقبة امتدت لوسائل التواصل الاجتماعي يلي فيها شي حلو إنه بتوصلنا برفقاتنا وبتخلينا نعمل صداقات جديدة، كل هذا ببلاش يعني. بس كل مرة منسجل بتطبيق جديد ومنقبل بشروط الاستخدام يلي مكتوبة بشكل مطول ومبهم، نسمح لشركات مثل فيسبوك وإنستغرام وتويتر وغيرها إنها تستخدم بياناتنا وتشاركها مع جهات ثالثة، أو إنه تقرأ رسائلنا الخاصة يلي ممكن تستخدم ضدنا بالمستقبل. تحكي شوشانا بكتابها عن ظرف سياسي مهم سمح لرأسمالية الرقابة بالتوسع الشرس يلي منعرفه اليوم، وهي العلاقة الموجودة بين شركات التكنولوجيا بسيليكون فالي والحكومة الأمريكية. فالحكومة الأمريكية مش بس أعطت الضوء الأخضر للشركات بأنها تعتدي على خصوصية المستخدمين، بل شجعت استخراج البيانات لمصالحها الخاصة كمان، إن كان بحجة مواجهة الإرهاب أو الحاجة للتحكم بحركة المعلومات.
فحملة أوباما الانتخابية على سبيل المثال كانت من أول الحملات يلي استخدمت بيانات المواطنين الأمريكيين من خلال وسائل التواصل الاجتماعي لتأثر على خياراته الانتخابية. هذا الشيء بنشوفه بحكومات بلاد تانية حول العالم مثل الحكومة الأمريكية، حكومة الاحتلال الإسرائيلي، الصين، روسيا، والبلاد يلي بتصنع أسلحة وتكنولوجيا أمنية يلي بتستخدم بيانات هاي المواقع مثل وجوه الأشخاص، محادثاتهم الخاصة وتحركاتهم لتحسن من تقنياتها وتفرض رقابة سياسية وأمنية متينة أكثر. السعي وراء تصنيع السلاح وتقنيات الرقابة الأمنية هي من أكبر الدوافع لاستمرار رأسمالية المراقبة بدون رادع حقيقي. Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors, and just like your phones and social media apps, it does facial recognition. Inside here is 3 grams of shaped explosive. That little bang is enough to penetrate the skull and destroy the contents. رأسمالية المراقبة قدرت تخلق أشكال جديدة من علاقات العمل، فبالماضي كان السيد يراقب عبيده من شباك البيت والمدير يراقب عماله من وراء شباك إزاز. اليوم مش بحاجة، صار عنا كاميرات وأكثر من كاميرات. صار عنا تطبيقات موجودة على تليفون العامل مثل بأمازون يلي بتراقب حركة العمال، قد ايه عم ياخدوا بريك، كم مرة عم بفوتوا على الحمام، وين عم بيروحوا وين عم يجوا، بتراقب التحركات على دقيقة. هيك بيقدروا يستغلوهن لأقصى درجة ممكنة ويحسبوهن على الوقت الضايع. بآخر 10 سنين كمان شفنا أنواع عمل جديدة مثل أوبر وتطبيقات التاكسي أو توترز وزوماتو وتطبيقات الدليفري، ملاحظين إنه كل التوترز جاي وغيرها من المنصات يلي صار يشتغل عليها عدد كبير من العمال بدون عقود حقيقية أو حقوق عمالية أو حتى أي حدود للاستغلال. قلت لك شو بدك. فما بيكون في معاش ثابت والعامل مضطر يخلص أكبر عدد من الطلبيات بالنهار ليقدر يطلع دخل مقبول، مضطر يقعد ينطر أحيانا ساعات غير مدفوعة إذا ما كان في شغل. في تطبيقات جديدة صارت موجودة بمناطق مثل أمريكا اللاتينية والإمارات، هي لعاملات المنازل يلي بيشتغلوا حسب الطلب بأوقات عشوائية. وغير هيك بيشتغل التطبيق على نظام تقييم لتفاصيل الشغل مثل قديش أخذوا وقت بالجلي، قديش درجة النظافة، قديه مرتبين، فبيصيروا تحت رحمة تقييم المستخدمين وإلا ما حدا رح يطلبهم بالمستقبل. فهالبيانات بتجبرهم على تعب خيالي، بتحطهم تحت رحمة طالبي الخدمات، بالمقابل ما عندهم هن كعاملات أي نوع من الحماية. فثقافة رأسمالية المراقبة تخلق ديناميات عمل استغلالية ما في للعمال فيها أي سيطرة على بياناتهم أو رأي بكيفية استخدامها، بتحدد أرزاق ملايين الناس وأسعار السوق لهي الخدمات بدون ضبط أو حماية قانونية. نسويات المهتمات بالحقوق الرقمية بيشتغلوا على الحد من توسع الرقابة الرأسمالية للحاضر والمستقبل. فكنساء وأشخاص غير نمطيين نحن بنفهم قديش الرقابة والمراقبة لأجسادنا وجنسانيتنا تحركاتنا وخياراتنا هي استراتيجية أبوية عنيفة وأمر منرفضه كنسويات. لهيك في عمل دائم لخلق مبادئ نسوية للإنترنت والفضاء الرقمي تعتمد على احترام الخصوصية والتحرر من احتكار الشركات الكبرى للإنترنت. رح نحكي عنها بالحلقة الجاي. إذا بتحبوا شغل حكي نسوي وحبيتوا هالحلقة فيكن تعملوا لايك وسبسكرايب وتدعمونا مادياً عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.